هذا. خرشف ياكلوا في السلاطه. شوف سمعت، parce que هادوك يعيشوا في الظلمه، دوك يدخلوا الغيران كيما هادوما، parce que الغيران كيما هادوما ما كاش الضوء، شفتي هنا في الظلمه، donc voilà هما يحبوا يعيشوا في الغيران كيما هدايا. باش يرقدوا. انيس. كيما البومه تحب. كيفاش بومة. يقدر يعني هي برا ماشي في الغار. انيس. كيفاش يقدروا الرئيس الصواعد والنوازل يصنع الريدوات؟ كي تلاصقوا، شوف حكم ماشي. شمعه. وحدهم. شمعه، كي تحكم شمعه ديرها في القرعه كي ما تكونش الضوء، ياك تبدا تذوب هذيك الشمعه، راهي تبدا وبعد يبدا تهبط، كاين اللي تهبط بفي، كاين اللي كي تكون القرعه lisse هكذايا يهبط بفي، كي تكون شويه مرسومه تبدا يهبط، يبدا بالطول بالطول يتخلق، فهمتني؟ هكذا هو يسيل يسيل يسيل، يبدا يسيل هكذا يسيل يسيل وبعد انيس، انيس، ال moule انت كي دير ماماك الكاطو يا اخي عندها moule، كاين moule تاع حيوان، كاين moule تاع كي تخرج ال gâteau chocolat تخرج بال moule. هذا moule، هذا علاش راهي طويله جايه؟ parce que فراغ فراغ، وهذه سكرينا، هذه جايه جبل هكذا، صافي الماء راهو يمشي عليه، راهو يمشي عليه. Excuse-moi ذهبيه، ذهبيه، سمحي لي، هذه شويه exemple تاع النساء. تاع النساء. gâteau وال moule. هو مع الله، مع يماه. انا قلت تاع الشمعه. مع يماه انت هذا. بارك. مع هذا الجبل هذايا يمشي الماء هكذا على حسب وين راه، على حسب وين راه. هنا راهو في الفراغ، donc راهي تخرج طويله في الفراغ، هنا راهو في الجبل هذا، راك معايا انيس؟ Donc كي يمشي الماء هكذايا، donc هو يتكون ولا يتفصل على حسب وين راهو، على حسب البلاصه اللي راهي فيها. زيد، وانتم ما كاش بوفاريك؟ كيما هذا واش كاين ثاني؟ هيا تفضلي. البرد. هذاك الماء كي يكون في الطنجرة هذيك كما قلت. La marmite. صالح للشرب، نقدروا نشربوه؟ كاين صالح للشرب، الا لقينا ما تدخلوش الغبه، ما تدخلوش، تقدر تشربي، ما كاين ما تشربيش على حسب المذاق، parce que الثلج. وهذاك الماء كي يقعد هكذاك يحفر في حاجه، كي تقعد الماء كي يطول في حاجه، الماء هذاك يحفر، شفتو في الطريق الماء كي يجوز يجوز يحفر هذيك الطريق، هذاك الماء اللي يحفرها، دوك هنايا parce que عمر il a posé la question اللي كاين البرد. خاطر ما كاش. هنايا واش شفت هنا؟ كاين البرد؟ سخانه. ما كاش البرد هنايا، ما كاش البرد. بالك لو كان نزيدو نافونسيو للقدام للقدام، كل ما نافونسيو كل ما يكون برد، parce que انا نبعدو على سميشه، انا نبعدو. Mais لو كان حضرتو في ان شاء الله ولا كتب ربي رحنا مع كريم et tout افريس رمضان، هذه جايه في بلاد قبايل، هذيك شوف الدخله déjà كاين البرد، بارده على العام، هي بارده على العام، mais درجه حراره واحده ما تبدلش صيف وشتاء، mais بارده هذيك لو كان ما تلبسش تبرد، هاو على بالو بها. الغيران كاع باردين، ماشي باردين مليح مليح. كاين واسمع، كاين un bon exemple. وكاين La grotte des Glaces، la grotte des Glaces اللي فيها البرد بزاف. هذيك فيها البرد، البرد ماشي بروده. Déjà واسمها لا لا لا، فيها البرد، البرد اكثر من تاع برا البارح في الليل. Déjà واسمها la grotte des Glaces. ما تنجمش تدخل داخل. كيما تاع. لا لا لا، فيها درجه واحده. انا جرجر. فيها البرد كيما تاع الجرجرة. مهندس. وين مهندس هذا؟ قلت لنا مهندس. كراقد. لا لا، البارح مهندس. كراقد. البارح في الليل مهندس بحث. مهندس تجمع. Non، كي كنت واش يوسف؟ تلحق مهندس وما ils ont compris مهندس. يوسف. عنده سؤال، عنده سؤال. J'ai dit 10، ما نقولش مهندس 10. هيا قلت سؤال. نقص 10. كي تجمد. ايه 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 ايه. اسأل. استنى، عاود، ما سمعوكش. كي دي القوة صافي هما هم يحفلوا، من بعد يروحوا لدارهم، بعد هما يروحوا. هذيك هي واصل، هذيك راك فهمت كلش. بصح كان البارح سخون، يكون الهواء سخون، وعلاه كي يكون ذهبيه ما فهمتهاش، انت فهمت. من بعد يروح من بعد هذاك الماء يهبط عند هذوك، من بعد كلش مبني المجهول. من بعد يجي يحصلون بعد. Reportage، reportage. كيما اللوت تحفلوا من بعد. هذا خرج لك ذهبيه، حاب expliquer. يوسف يوسف، راك فاهم، خليني نفهم. هذا يخرج prof، هذا يخرج prof هذا. Alors كان هذا الغرض généralement في الغير كاين البروده، mais تبغى يكون الحال سخون، كي يكون الحال سخون عرفوا بلي في هذيك الجوايه كاين حمام ولا كاين الماء سخون. حمام، وين كان حمام، حمام سخون. Non، كي تروحوا par exemple كي تروحوا من جهه.